بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم متابعيني الكرام، أحييكم بأحلى تحية بتحية الإسلام. السلام عليكم. وجئناكم إلى الفيديو الذي بإذن الله سوف نقدم لكم أقوى المقترحات وكذلك الأسئلة المقترحة بقوة في شهادة التعليم المتوسط 2021 في مادة الرياضيات. قبل أن نبدأ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو، الاشتراك في القناة إن لم تكونوا مشتركين، ولا تنسوا من صالح دعائكم، ولا تنسوا كذلك الدعاء للوالدة الكريمة بالرحمة. جزاكم الله خيرا. كل واحد يشوف الفيديو هذا الأولاد لا تبخلوا علينا بلايك للفيديو، عمروه لايكات الأولاد. الفيديو هذا فيديو اللحظات الأخيرة. كذلك الولاد ما بقاليش بزاف الولاد ونوصل ل 100,000 كا في قناتي الولاد الثانيه شكير بزكريا، تجدونها في الوصف اسفل الفيديو. زيدوا دعمونا، ما بقاش بزاف الولاد نوصل ميم با 1000 ونوصل، يعني في 99,000 وحاجه، 99,000 نعم وحاجه. المهم تبعوا معايا الولاد. شوفوا عندي هذا الموضوع تاع 2019 شهاده التعليم المتوسط 2019، وهذا الموضوع تاع شهاده التعليم المتوسط في ماده الرياضيات طبعا تاع 2018، وهذا تاع 2020. شوفوا درت لكم الحوصله، تبع معايا مليح مليح، ركز معايا داك تعرف وين حاب نوصل انايا وكيفاش قاعدين يطرحوا في الاسئله. فهمت؟ في 2018 في التمرين الاول تبعوا معايا مليح، في التمرين الاول في 2018 مدوا تبسيط الجذور وبرهان على علاقه معينه. قال لك برهان انطلاقا طبعا من تبسيط تاع الجذور. في 2019 مدوا جمع وطرح وضرب كسور، داكور، ومدوا تبسيط الجذور، ومدوا تنطيق مقام نسبه. تنطيق مقام نسبه، هذا في 2019. في 2020 واش مدوا جمع وطرح وضرب كسور، تبسيط الجذور، ومدوا الاختزال كذلك. مدوا الاختزال. انا واش اقترحت انايا في 2020؟ تبعوا معايا مليح، تبعوا قادرين تبعوا معايا مليح. هنا في 2020. في 2021 واش اقترحت انايا؟ حساب البي جي سي دي والاختزال وتبسيط الجذور، وقادر يمدوا لكم الكتابه العلميه وتنطيق مقام نسبه. فهمت؟ تسمى قادر يمدوا لكم التمرين فيه تحسب فيه تسمى البي جي سي دي. شوف ما طاحش خلاص في 2018 و2019 و2020 ما طاحش البي جي سي دي، تسمى في 2021 قادر يطيح. فهمت؟ حساب البي جي سي دي والاختزال، وقادر يمدوا لكم على البي جي سي دي تبسيط الجذور، ولا يمدوا لكم الكتابه العلميه، ولا تنطيق مقام نسبه. يعطيكم نسبه في المقام تاعها كاين جذر، وما نتوما تضربوا في الجذر وتنطقوا المقام. فهمت؟ شفتوا كيف هذا بديت نورمالمون بدات تتضح الامور. نروحوا للتمرين الثاني. في 2018 واش مدوا النشر والتبسيط، داكور، مدوا النشر ومدوا التحليل بالعامل المشترك، تحليل الى جدع عاملين بالعامل المشترك، ومدوا حلول المتراجحه. داكور ولا لا؟ المتراجحه، داكور ولا لا؟ هذا في 2019 واش مدوا النشر والتبسيط كالعاده، مدوا التحليل بالعامل المشترك بعد. شوفوا بالعامل المشترك، ومدوا حل المتراجحه بعد. تقريبا ولاد نفس بعد ولاد 2018 و 2019. في 2020 واش مدوا النشر والتبسيط، ومدوا التحليل بالمتطابقه الشهيره رقم 3 فرق مربعين. مفهوم؟ ومدوا حل معادله الجداء المعدوم. هذا في 2020. انا واش اقترحت في 2021؟ يمدوا لكم النشر والتبسيط، ويمد لكم التحليل بالعامل المشترك وقدر المتطابقه الشهيره رقم 3. فهم؟ قدر المتطابقه الشهيره كذلك. فهم؟ ويمد لكم حلول المتراجحه، هي المرشحه بقوه ولاد، المتراجحه هي المرشحه بقوه، وقادر يمد لكم حلول المعادله والمتراجحه في زوج مع بعضهم، حلول معادله الجداء المعدوم والمتراجحه. مفهوم الولاد؟ وقادر الولاد الثاني في الحساب الحرفي يمد لكم تريض مشكله من الدرجه الاولى. يقول لك مثلا مستطيل طوله مثلا 60 متر وعرضه 3/4 من طوله، احسب طول وعرض هذا المستطيل. تقول نفرض اكس هو الطول، والعرض تحبوا تسميوه ايكغيك. والعرض واش تسميوه؟ مثلا الاكس تاعنا ديجا وعندنا الاولاد. ولا يقول لك الاولاد مستطيل مثلا الاولاد مستطيل طوله ضعف عرضه ومساحته تساوي. يقول لك احسب لي طول وعرض هذا المستطيل. طبعا تريد مشكله بسيطه من هذا القبيل. في التمرين الثانيه فهمت؟ قاعدين ندير لكم ثاني سؤال كيما هذا. المهم بصح الاسئله المرشحه بقوه هي النشر والتبسيط بين تحليل بالعامل المشترك وقدر المتطابقات الشهيره. بصح بانتينا مرشحه بالعامل المشترك كذلك، وعندنا وقدر يمدوا لكم العامل المشترك والمتطابقه الشهيره رقم 3 كذلك. فهمت؟ العامل المشترك والمتطابقات الشهيره يمدوا لكم التحليل بالعامل المشترك ومع المتطابقات الشهيره. فهم؟ حنايا انا قاعد نمد لكم في مقترحات. ها شوفوا واش قاعد يطيح في السنوات الماضيه واش اقترحت انا، ويمد لكم حلول المعادله ولا المتراجحه، ولا يمدوهم لكم في زوج. في التمرين الثالث في 2018 مدوا خاصيه فيثاغورس
والخاصيه العكسيه لطالس والنسب المثلثيه. يعني مدوا تمرين فيه خاصيه فيثاغورس وفيه الخاصيه العكسيه لطالس وفيه النسب المثلثيه. في 2019 واش مدوا تمرين فيه خاصيه فيثاغورس والنسب المثلثيه وخاصيه طالس. الاولاد كي نقول لك انا خاصيه طالس يعني حساب الاطوال، كي نقول لك الخاصيه العكسيه لطالس معناتها برهان التوازي. فهمت؟ برهن بها لان خاصيه طالس واش ندير بها؟ نحسب بها الاطوال، والخاصيه العكسيه نبرهن بها التوازي. خاصيه فيثاغورس واش ندير بها؟ نحسب بها الاطوال، والخاصيه العكسيه نبرهن بها باللي مثلث قائم ولا مستقيمان متعامدان. والنسب المثلثيه ما تنساوش باللي السينوس هو طول الضلع المقابل على طول الضلع على طول الوتر، والكوسينوس هو طول الضلع المجاور على طول الوتر، والطونجونت هو طول الضلع المقابل على طول الضلع المجاور. سي بون. في 2020 واش مدوا؟ في 2020 مدوا تمرين على الدائره والمثلث، مدوا دائره ومحيطه بمثلث، وعلى بالنا حنا مركز الدائره محيطه بمثلث قائم تقع في منتصف الوتر، بصح هو ما مدولهمش العلاقه هذه، قال له برهن، عطاه دائره محيطه بمثلث وقال له برهن باللي المثلث راهو قائم. الدائره المثلث قرناها في السنه الثالثه متوسط، ما عطاهم شويه اسئله على الثالثه متوسط. وطاحت كذلك النسب المثلثيه وطاح ستالس. كي نقول لك طاح ستالس يعني حساب الاطوال، يعطيك التوازي وانت تحسب الاطوال. في التمرين الرابع طاح المعالم الاولاد. طبعا هنايا سي بون، نجيو خلينا من التمرين الرابع الساعه. حنا في التمرين الثالث الاولاد في 2020 واش اقترحت انا في 2021 في التمرين الثالث؟ تريض مشكل ما طاحتش خلاص انطلاقا من حل جمله معادلتين، ما طاحتش خلاص. شفتوها؟ قدرات طيحيه في التمرين الثالث، مفهوم ولا لا؟ قدرات طيحيه تريض مشكل انطلاقا من حل جمله معادلتين. يقول لك حل الجمله التاليه ومن بعد يعطيك مشكله من تحت، يقول لك ريضها تلقى نفس الجمله ومن بعد تقول مما سبق نستنتج حل الجمله كما درناها في طبعا في مواضيع سابقه. مثلا ما طاحش تريض مشكله، قادر يطيح على خاصيه ستالس وخاصيه فيثاغورس والنسب المثلثيه، وقادر يطيح على خاصيه ستالس وكذلك الانسحاب. فهمه؟ بالانسحاب قادر يطيح التمرين كومبلي على الانسحاب. فهمه؟ يعني مقترحات فقط. فهم؟ ثم يا يطيح تريض مشكل وجمله معادلتين، ولا يطيح تمرين حول خاصيه طالس مثلا هو الانسحاب، خاصيه فيثاغورس والانسحاب، ولا يطيح ولا نسب مثلثيه، ولا يطيح تمرين على خاصيه طالس خاصيه فيثاغورس ونسب مثلثيه، ونزيدو هنايا الانسحاب. على ما حبيتش نحطوه هنايا خاطرش راني حطيته الاولاد هنايا. في التمرين نجيو الاولاد للتمرين الرابع. في التمرين الرابع في 2018 واش طاحت خاصيه فيثاغورس وحساب المساحه بطريقتين واستنتاج طول معين في مثلث طبعا. فهم؟ هذا في التمرين في 2018 في التمرين الرابع طاحت خاصيه فيثاغورس قالوا برهن وخاصيه العكسيه طبعا، وكذلك حساب المساحه بطريقتين واستنتاج طول. فهم؟ المهم ما يتهمناش بزاف هذه، لان الاولاد هنايا في التمرين هذا الاولاد ركزوا لهم فقط على اثبات ان مثلث قائم، وسما ركزوا لهم فقط على خاصيه فيثاغورس. المهم في 2019 في التمرين الرابع طاح على المعالم والدوران. الدوران ما قالتوش نتوما هنايا، قادر نسمى في بلاصه الدوران يحطوا لكم الانسحاب. فهمت؟ الانسحاب. المهم ما يهمناش حنايا نتوما في بلاصه الدوران صرنا احتمال كبير ما يطيحش، ومدوا لهم حساب زائد برهان، تحسب اطوال وبرهان. مفهوم ولا لا؟ في 2020 مدوهم المعالم كل الخواص. كي نقول لك المعالم يعني اول حاجه شوف معايا مليح، تعلم النقط، داكور؟ تعلم النقط وتحسب الاطوال وتحسب مركبات شعاع وتحسب احداثيه منتصف قطعه، داكور ولا تحسب وتبرهن. سا ديبون البراهين اللي مدوهم لكم. قادر مثلا قادر حتى يدخل لكم فيه الانسحاب، قادر يدخل لكم فيه طبعا علاقات كما نقولوا تاع تساوي شعاعين. نقول لك انا مثلا انشئ النقطه ام بحيث شعاع ا بي يساوي مثلا سي ام الى اخره، واستنتج رباعي ا بي ام سي متوازي اضلاع. طبعا الامور هذه المهم ما يهمناش. اسمع كي نقول لك المعالم كل الخواص يعني اعرف باللي كي نقول لك المعالم كل الخواص صح. هذه طاحت في 2020 2021 داك نشوفوا واش المقترح هنايا 2020 المعالم كل خواص. 2021 الاولاد حنا درناها برك هذه. حنا على بالي بلي الدوال كي بزاف ما قراوهاش الاولاد خاصه في ولايات كثيره الدوال. المهم انا واش درت الداله الخطيه تمارين بسيطه ودرت لكم عليها فيديو هاكم شفتوه كامل. اغلبيه فيكم شاف الفيديو هذا. فهم الفيديو تاعي هذا كي تخش القناه تاعي تلقى الفيديو الاول الثاني او الثالث. فهم الثالث تلقى تمرين بسيط حول الداله الخطيه والداله التالفيه. انا درتهم في زوج بصح انا درت لكم هنا غير الداله الخطيه اونكا برك. انسى باللي كانت الداله الخطيه في البيان برك. اللي كان راجع التمرين اللي قلت لك عليه هنايا الفيديو الاول الثاني الثالث الاولاد.
يعني تلقاو دو لايف تاعي اللي تحت اللايف. هو بعد واش اقترحت انايا يمدوا المعالم والانسحاب ويخلطوا لكم معاهم طالس ولا نسب مثلثيه. فهمت؟ يمدوا لكم المعالم والانسحاب وتحسبوا نتوما الاولاد. فهمت؟ كيمدوا لكم المعالم يعني كل الخواص، تحسب مركبه شعاع، تحسب طول قطعه مستقيمه، قاد يقول لك ابراهيم بلي المثلث قائم، وقاد يقول لك انشئ النقطه ام صورة النقطه سي بالانسحاب الذي شعاعه ابي، استنتج طبيعه الرباعي. مفهوم الاولاد؟ الاولاد طبيعه الرباعي هذه الامر صحي مهم جدا. فهم الاولاد؟ انايا عندي مثلث قائم متساوي الساقين. داكور، هذا مثلا مثلث قائم ومتساوي الساقين، مثلا ا بي سي. نقول لك انا انشئ هذا قائم ومتساوي الساقين، نقول لك انشئ النقطه دي. داكور، دي صورة النقطة بي بالانسحاب الذي شعاعه AC. ولا نقول لك انشئ النقطة دي بحيث AD يساوي AB زائد AC، يعني راح ترسم قطر متوازي الأضلاع هذا. نقول لك استنتج طبيعة الرباعي هذا. ولاد تبع معايا مليح، هذا الرباعي نعلم أنه متوازي أضلاع، فيه زاوية قائمة يعني مستطيل، وفيه ضلعان متتاليان متقايسان سماه مربع الولاد. داكور مفهوم ولا لا؟ تولوا لطبيعه الرباعي ومش ديما متوازي اضلاع. متوازي اضلاع وفيه زاويه قائمه معناتها راهو واش به؟ مستطيل. متوازي اضلاع وفيه ضلعان متتاليان متقايسان سما معين. متوازي اضلاع فيه زاويه قائمه وضلعان متتاليان متقايسان صافي راهو مربع الاولاد. فهمت؟ تولوا تكلحوا في الامر هذا. داكور الاولاد، نوليو للوضعيه الادماجيه. الوضعيه بسؤال واحد. شوفوا هنا طاحت في 2018 الاولاد، تبع معايا مليح. في 2018 طاحت وضعيه حول الداله الخطيه والداله التالفيه، وضعيه فيها عده اسئله. في 2019 طاحت وضعيه حول الداله الخطيه والتالفيه بسؤال واحد. في 2020 الاولاد طاحت وضعيه على البي جي سي دي وكذلك النسبه المئويه بسؤال واحد. في 2021 يعني مرجح، يعني احتمال الوضعيه الادماجيه الاولاد تطيح حول الحساب الحرفي يا الولاد والنسب المثلثيه. قدر الحساب الحرفي والنسب المثلثيه. فهم؟ قدر كذلك الوضعيه تطيح الولاد حول المعالم ويحطوا لك معها الحساب الحرفي والنسب المثلثيه. الوضعيه قدرت تطيح على البي جي سي دي، ولما لا؟ خطاك مادام 2020 طاحت على البي جي سي دي قلنا حنا احتمال ما يعاودوش. خطاك في بناء موضوع رياضيات الولاد الوضعيه الادماجيه لازم ما تتعاودش. فهم؟ ما تعاودش، يعني الحاجه اللي طاحت كيما نقولوا عملوا ما تعاودش السنه. بصح حتى المهم ما عندهمش الاسئله بزاف، الاسئله ديما يتعاودوا. كنت تزولي بيا من 2007 حتى 2020 تلقاو تقريبا 80 قاعده تتعاود، هي نفسها برك قاعده تتعاود. فهم؟ واش هي سياق الكلام الاولاد؟ موضوع الوضعيه يختلف. درك الوضعيه الادماجيه دي صاديبو على وين راح تطيح. ما نقدروش، قادره تطيح على تريض مشكل وحل جمله معادلتين، قادره تطيح على النسب المثلثيه وحدها، قادره تطيح على النسب المثلثيه ونسب مئويه، قادره تطيح على الحساب الحرفي حل المعادله والمتراجحه. يدخلوا كيما عملوا دخلوا لهم الاولاد البي جي سي دي والمتراجحه. فهم؟ تحسب الاولاد عدد الشجيرات، ومن بعد تحسب تكلفه غرس شراء الشجيرات، وتكلفه غرس الشجيرات، والتكلفه تاع النقل، ودير هذا كل ديرهم اقل او يساوي من 32000. ومن بعد تحل المتراجحه وتستنتج الثمن الذي يجب ان لا يتعدى ثمن شجيره. فهم؟ شتو الاولاد؟ سما الوضعيه الادماجيه صديبون. لكن الاولاد طاحت الوضعيه الادماجيه على البي جي سي دي. البي جي سي دي لازم تعرف كيف تحسب البي جي سي دي. الاولاد الوضعيه الادماجيه لازم تتبعها سؤال بسؤال. اول حاجه باش تخدم في الوضعيه الادماجيه الاولاد لازم تعرف الموضوع اللي تتحدث عليه، الدروس اللي لازم تطبقها باش تحل هذه الوضعيه الادماجيه. الدروس هذو لازم تعرفهم الاولاد. مفهوم الاولاد؟ الدروس الاولاد داك كيعطيك الوضعيه الادماجيه هي ليها 8 نقط الاولاد، قادر تجيب 80 الربعه هادو صحاح، ومن بعد الوضعيه الادماجيه تجيبها غلطه تولي تخدم على 12 الاولاد. فهم؟ لذلك الوضعيه الادماجيه الاولاد اعرف واش من درس راح تطبقوا باش تحل الوضعيه الادماجيه هذه. لازم تعرف كي تفوت تعرف الدرس الاولاد باقي بكل سهل. الاولاد انا ننصحكم ما تستعملش الوسخ في التمرين الاول الثاني الثالث الرابع. اونكا برك لقيت حاجه صعيبه برك حاول تستعمل فيها الوسخ في الحسابه في الانشاءات وهذيك ما تستعملش الوسخ خلاص. انقل في طول في ورقه الاجابه. من بعد الاولاد بعد كي تنقل مع في ورقه الاجابه تبقى لك الوقت بزاف باش تحل الوضعيه الادماجيه تخدمها بعقلك خلاص. الاولاد اعرف برك الوضعيه الادماجيه واش من درس قاعد يتهضر عليه، ومبروك عليك العلامه الكامله تاع 8 نقط. اعرف واش من درس تحكي عليه الوضعيه الادماجيه ومبروك عليه 8 نقط. وبربي ان شاء الله نزيد ندير لكم تحفيز ان شاء الله. الاولاد الا كان تحبوا نزيد ندير لكم لايف
علقوا لي في الاخر خلاص ندير لكم لايف غدوه الصباح على 6 الصباح ان شاء الله. ولا كان شفتوا هذا كفاكم الاولاد، حاولوا تنوضوا الصباح وتقراوا وحدكم. هاني انتظر تعليقاتكم. ما تنساوش اولاد تدعموني وتعمروا الفيديو هذا لايكات، وزيدوا دعموني في قناتي الثانيه شكير بزكريا الاولاد، ما بقاش بزاف ونوصل 100 ميل. تحياتنا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.